السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ كي داير الصحه؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. وسمحوا لي بزاف، راه مابقيتش كندير الكوزينه، راه ملاهي مع واحد الشغل ديال الدار كما كتشوفوا في الفيديو اللي وريتكم. راني صبغت الفيديو كلشي ديال اللي كيجيو عندي بيباتوا فيه، راني صبغتو كملتو كلشي وريتو لكم. وكنخدم برا وكنخدم في الكوزينه، والكوزينه راه بدلت كلشي وباقي مازال ما كملتهاش. انا نهار نكملها بنوعدكم اخوتي خواتاتي، غندير معكم واحد الجوله في الكوزينه غادي نوريكم كلشي. كما كتشوفوا راه كاينه في الاول وكاينه وفي الاخر. كما الخدمه كملات وباقي واحد شويه مازال ما كملتش، كنعجبو باش نوريها لكم. وغادي نوعدكم اخوتي خواتاتي غندير معكم واحد الجوله في الكوزينه ان شاء الله، غير نكملها وغندير معكم واحد الجوله. شي بغيت نقول لكم وانتم بخير هانيين، كي داير الصحه، كي درتو مع الصهد. حنا بعدا راه عندنا واحد السيمانه ديال الصهد، كانت واحد 33 درجه ديال الحراره ديال الصهد، الموت والله العظيم من الموت. انا خدام برا وكنهرب باش نجي ندخل في الدار حتى كنشرب، وكنوصي الناس اللي خدامين راه يديروا نضاده ديال الشمس ويديروا كاسكيت على الراس. راه الشمس ضربتك على الراس راه ما غاديش الصحه الا مشات ليك راه ما كتعوضش. هادشي بغيت نقول لكم اخوتي خواتاتي. واليوم جبتكم بواحد الفيديو جديد ووصفه جديده. اليوم غادي ندير نحضر الليمون كما كتشوفوا خوتي خواتاتي. كما كتشوفوا انا قلت نحضر معكم واحد الاكله بالطريقه ديالي انا. كنشوف انا طورتها وجربتها والله حتى جربتها وقلت اليوم نشاركها مع خوتي خواتاتي. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي انا خديت هاد الليمون رقاق صغار، راه كيجيو بنان وكيطيبوا في 10 دقائق. هما كيطيبوا كلشي. الوقت اللي كدير هو في ديال الكريم فريش مع مع لاشالوط، هما اللي كياخذوا شويه الوقت. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي هنا عندي 2 كيلو ديال الليمون. شنو بغيت نقول لكم خوتي خواتاتي؟ كنحتاجوا الحامض سيترون، كنحتاجوا الكاري، وعندنا البازيليك وكريم فريش كما كتشوفوا، وعندنا شويه الملحه، وعندنا زيت زيتون. وانا قلت لكم علاش طورتها، درت ليها تفاحه خضراء. راه غتشوفوا الطريقه باش غادي نحضر معكم هاد التفاحه ديال الماكله وغتعجب الدراري الصغار، والله كتعجب الدراري الصغار. وعندنا هنا سكنجبير كما كتشوفوا خوتي خواتاتي، مازال ما قطعتو. وعندنا هنا لي شالوط، 3 شالوط كما كتشوفوا، 3 ديال الشالوط. وعندنا حمضه ديال خضراء ديال التزيين. وهادشي بغيت نقول لكم خوتي خواتاتي، ما تمشوا فين، خليكم معايا. بغيت نقول لكم اخوتي خواتاتي انا ما خرجتش الفريت مازال. الفريت كاينه في الفريغو مكونجليه، وكما بغيتوها نتوما ديروها كونجلي، ولا تكون عندكم فريش عاريه. واحد لي كونجلي كتكون سريعه في الديار وما كتضيعش الوقت، كتجي من الخدمه ديالك وكتخرجي الفريت ديالك كتلقاها محضره موجوده. والناس اللي قاعدين ما خدامينش لحسن العواد يوجدوا الفريت فريش بالبطاطا. واش بغيت نقول لكم خوتي خواتاتي، نتكلوا على الله. غادي ندوزو للشالوط كما كتشوفوا. وهذا الشالوط شلدي الشالوط راه كطيب ساعه. عندها واحد المذاق لذيذ كما كتشوفوا خوتي خواتاتي. شوفوا خوتي خواتاتي انا قطعتهم بهذه الطريقه، ودابا غنبسبسوهم هكا بهذه الطريقه. هاد الجو رقاق باش يطيبوا بسرعه. خوتي خواتاتي ما قلت لكمش، راه نسيت ما قلت لكم هاد الليمون كتجي مع الثومه، وسمحوا لي بزاف. كما كتشوفوا راه درتها انا، حضرتها البارح ودرتها في الثلاجه تكونجلات. كما كتشوفوا راه درت لكم واحد الفيديو الا كنتو تفرجتوا فيه كي حضرت الثومه كي وانا اللي ما كنشري الثومه كثيره كندير لها الطريقه. دابا كنحتاج واحد الثومه ان شاء الله غادي نديروها. هي كما كتشوفوا خوتي خواتاتي خرجت بلا تعب بلا والو، خرجت كما كتشوفوا خوتي خواتاتي. انا خرجت الثومه قطعتها بهذه الطريقه. دابا غادي نردها للثلاجه تبرد كما كانت في الاول. خوتي خواتاتي دابا غندوزو للطياب ديال البصله. كنحتاجو معلقه كبيره ديال زيت زيتون باش نخلو البصله.
انا الكريم فريش تا هو في ليدام، ما نكثروش الزيت بزاف باش الكريم فريش هو اللي غادي هنا الخدمه ديالو مع لي شالوط. كما كتشوفوا راني قطعت سكنجبير خوتي خواتاتي. دابا الزيت تقلى شويه، غادي نلوح البصله شالوط عفوا، وما نديروش ليها الملحه باش ما تطلقش ليها الماء حتى نحمروها. هادي شالوط عاد نزيدو لها شويه الملحه. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي شويه الملحه على حسب الذوق والرغبه ديالكم. كنزيدو لا الثومه هي كما كتشوفوها حتى هي هنا، كنحركو. علاش انا خليت زيت زيتون؟ باسكو هو غادي يعطي واحد النكهه في مول، واخا شويه خرج الدخان معليش، راه كما كتشوفوا راه ما خرجش الدخان بزاف كما كتشوفوا في الحاجه. لان كيقول لك الزيت كيتحرق، لا العود كيتحرق ما شاء الله ما تحرقش كما كتشوفوا. زوج سكنجبير نحكو كما كتشوفوا خوتي خواتاتي. راه هاد الوصفه كما قلت لكم ساهله ماهله، نفس الكاسرول فاش طيبت فيها كلشي بلا ما ديروش الماعن بزاف. هادشي بغيت نقول لكم، ساهله ماهله وسريعه. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي الشالوطه هي كيما بدات. ودابا غادي نحط الكريم فريش. بالنسبه لي انا عندي 2 كيلو كما كتشوفوا خوتي خواتاتي. غادي نحط هاد الكريم فريش كلشي اللي فيها 50 غرام. والناس اللي ما كيبغوهاش بزاف ما يديروش بزاف، يديروا 2 معالق 3 معالق. هادشي بغيت نقول لكم، حيت انا عندي 2 كيلو. 2 كيلو كتجي فيها 50 غرام الكريم فريش. بسم الله. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي الكريم فريش اللي هي هنا دابا. وكما قلت لكم الليمون راني غسلتهم وحطيتهم كيما ينشفوا. هادشي بغيت نقول لكم خوتي خواتاتي. واش تبحرتوا شي شويه في البحر، خرجتوا شي شويه. حنا العام ما خرجنا فين، كما كتشوفوا الخدمه ديال الدار عندك الخدمه في الدار. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي غادي نديرو معلقه كبيره ديال السيترون معصور، فوالا، وغادي نحركو باش يتخلط. دابا خوتي خواتاتي غادي ندوزو الكاري نحطو الكوري. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي عينكم ميزانكم اللي عزيز عليه الكاري يديرو كتير. خوتي خواتاتي غندوزو البازيليك، فوالا كما كتشوفوا، فوالا درت 2 معالق صغار عامرين، وكنخلطو هادشي باش يدخل معاهم مع الكريم فريش كما كتشوفوا، باش يعطي واحد النكهه مع الخليط ديال الكوري
مع بازيليك. ودابا غادي ندوزو لي تروك لي مول، غندوزو للصح، العمل الجدي هو هذا. بسم الله. كما كتشوفو خوتي غادي نبقاو نحركو باش يتخلط مع الكريم فريش. راه ساهل كيف دغيا ما شاء الله. ولدي على ريحته دابا والله ما تشهي. دابا ناكل تيجي ناكلو، نزعل من هنا وناكل. دابا كنخلطو خوتي خواتاتي، وغادي نزيد شويه على النار. كما كتشوفو خلطنا كلشي، المول مع الكريم فريش. كما قلت لكم انا درت البواطه ديال الكريم فريش كلشي. كنحركو باش يدخل لهم الكريم فريش معاهم خوتي. خواتاتي كما كتشوفوا انا زدت هاد المارك كما كتشوفوا هي هادي، وانا حطيتهم هنا. وباش نعرفوا من الطابو الا تحلوا كلشي بهاد الطريقه، كلشي كما كتشوفوا غادي تحلوا كلشي. وغادي نوريكم الطريقه باش الا طابو غادي نوريها لكم. وخليكم معايا خواتاتي. ندوز التفاح الفريت خواتاتي. دابا كما كتشوفوا دابا ندوز التفاح كما قلت لكم. حضروا بهاد الطريقه رقيق وكيعجب الدراري صغار في ليمون. كتشوفوا خواتاتي ها هما المول طابو، هما تحلوا ما شاء الله. دابا غادي نلوحو عليهم شويه التفاح هنايا بلا ما نطيبو التفاح بزاف، غير طلق شويه الماء باش يعطينا واحد النكهه. وغادي يعجب الدراري الصغار ما شاء الله. خليكم معايا خواتاتي. تشوفوا الفريته هي طابت كتساوي كطيب، والمول تا هما طابو كما كتشوفوا. بحيث كتشوفوا تحل هكذا متعرفوش المول طابو خواتاتي. هادشي بغيت نقول لكم. والتفاح تا هو ما طيبتوش بزاف باش يطلق لنا داك السيد في المول، باش المول يكونوا شادين شويه. هادشي بغيت نقول لكم. وغادي نتلاقى معكم في الشكل النهائي ان شاء الله. خليكم معايا. صافي هادشي خواتاتي كما كتشوفوا. ها هي الفريت، المول فريت وجداد عندنا كما كتشوفوا بهذه الطريقه. راه وجده بواحد الطريقه انا طورتها مزيان. وهذا علاش درت فيها انا هذا التفاح باش يعطينا لاسيد ديال يكونوا وسط ليمول، باش تكون واحد المذاق واحد النكهه زوينه. وكما قلت لكم خواتاتي دابا حنا غنديروا زيت دو سيترون باش يعطيها واحد لوكو. هادشي بغيت نقول لكم خواتاتي كما كتشوفوا هاد الطريقه. فوالا هادشي بغيت نقول لكم خواتاتي كما كتشوفوا باش يعطينا واحد البنه واحد النكهه في هذا ليمول فريت. هادشي بغيت نقول لكم خواتاتي. وما تنساوش تفرجوا في الفيديو كامل، وما تنساوش التعاليق والكومونتير. شكرا لكم بزاف خواتاتي. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. الى الفيديو مقبل ان شاء الله. مع السلامه. باي باي. راكو عزازه. بسم الله. غادي شوف كيف كتشوفوا خواتاتي بهذه الطريقه. وكاين واحد الطريقه اخرى تعلمناها هنا. كتاخدي هذه هكا وكتجبدي هكذا هادو كتاكلي بهذه الطريقه. وكاين واحد لي جو زوين. ها كتشربوا راه التي والله خوتي خواتاتي نفس الطريقه. نعاودها معكم ثاني.
كتاخدو هكا، هادي كتحلي بوحده بهادي هكا، وكنتبعها واحد الحبه ديال الفريك تري بون جديد. اش بغيت نقول لكم خوتي خواتاتي، الى الفيديو المقبل ان شاء الله، مع السلامه، الى اللقاء.